في تصرفات بسيطة جدا بس بتجنن الراجل حرفيا وتخليه ينجذب ليكي، طبعا غصب عنه، وحتى لو كان بيتجاهلك او بيقاوم. مستعدة بقى تعرفي السر؟ اول تصرف هنا انك تكوني مش محتاجاه بس عايزاه. في فرق كبير جدا ما بين الاتنين. يعني ببساطة كده لما يحس انك قادرة تعيشي من غيره بس اخترتيه هو، ساعتها هيعرف قيمتك ويقول ان هو فعلا محظوظ انه قابلك، وهينجذب ليكي اكتر فاكتر. تاني تصرف، اضحكي من قلبك. يعني بلاش الضحكة المصطنعة دي، لأن الضحكة اللي بتكون من قلبك بيحسها، وهيحس وقتها بالراحة معاك وتتحرك مشاعره تجاهك. تالت حاجة، بلاش فكرة إنك متاحة طول الوقت. يعني مش لازم لو اتصل بيكي ترد عليه على طول، أو زي ما قلنا قبل كده إنك تبقي متاحة 24 ساعة ليه، لأن غموضك هنا هيشده. خليه دايما يسأل نفسه سؤال: يا ترى هي بتفكر فيا فعلا ولا لا؟ رابع حاجة، عيونك يكون واضح فيها ثقتك بنفسك، وده بدون ولا أي كلمة منك. خدي بالك واحذري الغرور، عشان ما بين الاتنين دول شعر. خامس حاجة، هدوءك. لما تكوني إنسانة هادية مش عصبية، تصرفاتك الهادية اللي لما بتردي بعقل واتزان، دي طبعا بتخليه يشوفك مختلفة وتقيلة وليكي قيمتك. يبقى مش لازم هنا انك تبذلي مجهود جبار عشان تجذبيه ليك. خليكي انتي زي ما انتي بدون اي تصنع، وكوني عارفة قيمتك كويس، وتعلمي انك تعرفي تظهري ده من غير كلام كتير. يا ترى ايه اكتر تصرف من اللي قلتهم دول تعتقدي انهم بيجذبوا الراجل اكتر؟ اكتبوا لي بقى في التعليقات، ولايك ومشاركة علشان غيركم يستفيد. وما تنسوش بقى تتابعوني علشان اللي جاي ان شاء الله هيكون افضل.